صيبة؟ صيبة؟ وين صيبة؟ بيوتي صيبة عم تحكي؟ ألو؟ ألو؟ بيوتي، بيوتي، ليكي أعطيني التليفون، أنا بدي أحكي معها، هاتي. مرت أخي، الخط انقطع. عم تكذبي علينا بيوتي؟ الخط انقطع ولا أنت يلي سكرتي الخط؟ لا أخي. بيوتي أكيد صيبة خبرتك شي، إمتى قالت لك رح تجي؟ قولي لي. مرت أخي هي راحت مشان شغلة ضرورية ومستعجلة كتير، وقالت إنه علقت بالشغب وما قدرت ترجع، بس رح ترجع لهون بكرة الصبح. يا سلام، شو هاد؟ شي حلو كتير. هاي بنتك المحترمة ويلي بتكون كنتي، عن جد إنها بنت واعية. ولك شو هذا يلي عملته؟ أنا غلطت غلطة كبيرة كتير. أنا رحت زوجت ابني رانفير لبنتهم وحطينا إيدنا بإيدهم كمان، وابني أنا صار أعمى وقت يلي حبها. هي أكبر غلطة بعملها بحياتي أنا، هي غلطتي أنا، غلطتي أنا هي. छुपाए, मैं हूँ सर को झुकाए, तुम भी चुप हो, मैं भी चुप हूँ, कौन किसे समझाए। अब दूरियां इतनी है तो मिलना यहाँ कल हो न हो। अब दूरियां इतनी।